عجل قرايع واندب البكر النوال خلها تروح للمنصة جربعها يا هاجسي قدامي والشعر ارتقى حسام شريف البيت صوغ ولا نبدع لاجل مقام اللي يناسب هالمقام ماني بجيب اذناها اتعب على اهل الطيب وافينا الخصر لاني بدور من وراهم منفعه وراهم منفعه ماني بحب الا شمك صار الاحبال خلاه يولي جعل ربي يقلعه انا عجز تجامل اشبه الرجال الى متى والشر ياتي وادفعه ما احب تبعت حكي ابن الحلال اسمعك